مش على نشتة، والكل يدور البور والكل يدور الدفا. ما راح اقول لك ملك شيك فل شكر، ولا راح اقول لك مشروب طاقة، ولا راح اقول لك حليب وخلطة ويتفخ البطن. اجيب لك شيء بدون مواد حافظة، بدون شغلات مصنعة، مشروب سدرة، كركم، ليمون، زنجبيل وعسل. مسوي لك خلطة بهالبطيل الصغير، المفروض انه هو تخلطه مع ماي، لكن انا اشوف ايش كثر شارب منه. سك، وايد طعمه حلو، ودفي حلقك ودفي بطنك. واذا تخلطه مع ماي تحط قفشه صغيره، بس انت ما تحط قفشه صغيره، انت دائما هذا عياري انا، مو نص بنص، كذي كذي امور ركب السيفتي، تركض من هني للصين. عليكم بالعافية.